إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله على المصطفى الأمين. دائما كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة نتوما وليداتكم واهاليكم وجميع الناس العزاز عليكم. هذا الفيديو غادي يكون خفيف شوية لان بسرعة ما عنديش الوقت. قبل ما غادي نبدا الفيديو، هذا الفيديو موجه لهذاك اتعس القرعي، وكنتمنى هذوك يعني الاعوان ديالو اللي متابعينه واللي كيحبوه ويموتوا عليه ما يدخلوش عندي للقناة. شي موسخ ولا شي موسخ يخلي لي شي تعليق غادي حتى انا غادي نتكلف به. فانا حره كما هو حر كيقول اللي بغى في القناة ديالو، فانا كذلك حره نقول اللي بغيت، وانا دائما عند الموقف ديالي وعمره ما يحلى. اللي قال الكلام العار عمره ما كيحلى. وهذيك قضية اللي كيقولوا له حنا بلد التعايش والتسامح، نعم بلد التعايش والتسامح بالنسبة للاديان وبالنسبة للناس اللي ما كيأذيوناش، اي ديانة كانوا كيتبعوها وما كيأذيوناش. معنا مسيحيين ومعنا يهود وحنا مسلمين وعايشين ومتعايشين، ولكن ما كيأذيوناش. ولكن باش شي واحد يسبق ليه انه يدير فينا العيب ما تبقاوش تضرقوا الشمس بالغربال. المهم اللي رحبوا به واللي حبوه واحد الفئة قليله، هو كيبغى يعبر على انه المغاربة كلهم بغاوه وحبوه، وغير قال لك واحد الشرذمه قليله محسوبين على رؤوس اصابع الرجلين. يا انت يا الحثاله ديال المجتمع، يا اخبث الخبثاء، الشرذمه بزاف عليك. هذوك راه المغاربة سيادك، الا كانوا رحبوا بك شي وحدين لحاجة في نفس يعقوب، هذاك هما احرار يديروا اللي بغاو، وحنا كذلك احرار الا بغينا ما نقبلوكش، وعمرنا ما غادي نقبلوك. والدليل على انك حثاله المجتمع وخبيث، لو كانت فيك ذره ديال الاخلاق ورباوك والديك مزيان، هذاك الاستقبال اللي داروا لك هذوك الناس اللي رحبوا بك في المغرب، اللي قلتي فقراء والاغنياء رحبوا بك، كان حشمتي على وجهك وما تقولش على المغاربة الاخرين اللي عارضوك تقول عليهم الشرذمه الشرذمه. وحتى مشيتي بعيد انك سميتيهم انهم تبونيين، يعني لصقتي لهم ال ticket ديال انهم تبونيين. دابا حنا مغاربة وليتي انت من اليمن تجي تقول لنا حنا مغاربة، ولا كيفاش نحبوا ملكنا ولا ما نحبوش، ولا حنا كان نديروا داك الشيء غير على اللايكات. وانت بالسلامة اتعس القرعي علاش داير هاد الضجة كلها وهاد الهندقيله كلها؟ علاش ماشي باش تجني اللايكات؟ علاش هاد الشيء كامل باش سبيتينا النهار الاول وجمعتي عليك الكراغيله اللي كتسميهم التبونيين، وجمعتي عليك بوليساريو وما خليتي ما درتي فينا، ماشي على اللايكات. وملي تسدات لك القناة عاود قلبتي الفيستا ومشيتي دابا زدتي اللايكات وزدتي البساطل وزدتي الكرعين وزدتي الطنجيه وزدتي الطواجن وزدتي الشوا وزدتي داكشي اللي كليتي عمرو ما شافت عينك، كليتيه في المغرب. وجاي راجع دابا كتقول شفت البنية التحتية، حتى الامارات عندها بنيه تحتيه والسعودية عندها بنيه تحتيه وكتسبهم. علاش هاد النفاق اللي فيك وهاد الكذب؟ ولا الا درتيها بهم هادوك اللي استقبلوك وشي وحدين الى المهم واحد الفئة راها عارفه علاش استقبلاتك، وواحد الفئة اخرى تابعاك القطيع. حنا ما ديرهاش بينا، حنا ما عمرها ديرها بينا. حنا المغاربة عارفينك شنو كتسوى، عارفين الخبث اللي فيك، عارفين النفاق اللي فيك والكذب اللي فيك. حيت الانسان المتخلق والانسان المربي ما كيسبش الناس من اصله، من الاصل ما كيسبش الناس، ما داروا له حتى شي حاجة، ما تسبنا لا حنا لا وحدين اخرين. هذوك الكراغيله اللي تقول حنا بغينا اللايكات ديال التبونيين، راه حنا كنجاوبوهم وحنا كنردوا عليهم، وما غاديش يجيو التبونيين يعلقوا لي ال like حيت انا كننتقدك نتايا. راهم عارفيني انني ضدهم هما. انت اللي كتقلب على اللايكات وقلبتي على الصفر. نعم سيدي، فابور في المغرب، تسارى مع قبك كي بغيتي وتاكل كي بغيتي، فابور. قال لك كنت الحلم ديالي نزور المغرب، ملي ولينا كنستقبلوا الحثالات ديال المجتمع للاسف. وهذاك الكرم والضيافه اللي داروا لك في المغرب راه فتنا درناه للكراغيله اللي تتسميهم بالتبونيين، فتنا في الماضي درناه معاهم، ولكن ما نفعش معاهم. مازالين كيسبونا وما خلاو ما داروا فينا، وحتى نتايا من ضمنهم، حتى نتايا ما فيك خير. لان انا كنكررها، لو كان فيك الخير داكشي اللي داروا فيك على وجه هادوك ما تجيش تعاير المغاربة الاخرين اللي ضدك. يعني نتايا انت حر انك تقول اللي بغيتي وتكون ضد اللي بغيتي، ولكن المغاربة اللي عارضوك سميتيهم شرديمه ومحسوبين على صباع الرجلين، يا وجه الرجلين، يا الجرثومه، يا السرطان اللي دخل بين المغاربة. هادوك راه ماشي كلشي المغاربة اللي بغاوك تدخل المغرب، حنا راه بينا ما يزيد على 36 مليون نسمه. هادوك الا كانوا رحبوا بك واحد القلة قليله، المغاربة راه كاين اللي ما عارفش كاع شنو قلتي وما عارفكش على حقيقتك، ولكن حنا عارفينك على حقيقتك وشكون نتايا وشكون اللي باغي يجمع اللايكات، واش حنا ولا انت. المهم علاش درت هذا الفيديو؟ غير باش نبين لك ما يسحابلكش راه حنا تغيرنا ولا رحنا غايبين، ولا زعما حيت صافي دزتي دوزتيها وجيتي من المغرب صافي. راه ما غاديش نساولك هاد العبادة اللي درتي وهاد العار اللي درتي، قبح الله سعيك وسعيا اللي كيدافعوا عليك. اخوان الاخوات، مع السلامة والى فيديو قادم ان شاء الله. والله ما عندي الوقت، ولكن لما شفت واحد الاخ حط فيديو ديالو وجالس مازال كيهضر وكيطيح بالمغاربه وتيقول لك على حنا على اننا لسنا وطنيين وما كنحبوش الملك ديالنا، غير بغينا اللايكات. يجي هو دابا يورينا كيفاش نحبوا الملك ديالنا، وقال لك هو وكيستصغر من هذاك الشاب اللي جا قال له خصك تعتذر في المغرب، كيستصغر منه تيقول له باغي اللايكات وجاي فاتح ال live باش هذا، وهو ما كيعتذرش لهذا وتصغير وجالس بشي هضره وبشي ويل. الخبيث يبقى خبيث دائما. اخوان الاخوات، الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة، دمتم في رعاية الله.